عندي رسالة للدادز الجداد، الأبهات اللي لسه الأبوة طازة كده. ممكن حضرتك لما نحتاجكوا تبطلوا لحظات كيف بدأ الخلق دي؟ أجي أقول له مثلا أكلها باقي التفاحة، يعني إيه اللي يعني إيه؟ لا حضرتك احضر بقى حصة الأبل إن شاء الله لما ناخد حرف الإيه وإيه أبل وبنمسكها إزاي وبناكلها. لبسها بعد اذنك الجزمه ازاي؟ انت داخل على 40، هو انت في حد بيلبسك الجزمه الصبح قبل ما بننزل؟ وبعدين بقى تاني حاجه، يا ريت تبطلوا حوارات الكونجرس اللي احنا بنعملها دي. الاطفال دول ما عدوش سنتين، يعني مش فاهمين اصلا حضرتك بتقول ايه. ما جيش انا بقى قايله لك لبسها الفستان ده ويلا عشان نمشي، قاعدين ساعتين في الاوضه. اصل انا بتكلم معاها شويه، اصل انا بشوف نفسيتها، اصل انا حاسس في عينيها حاجه ومش عايزه البسها غصب عنها. هي هتلبس حياتها غصب عنها، تلبسها ده فستان وهننزل. بعدين سبحان الله بتاخد بالك من المود اهو المغير. لا انت نفسك زنقه، خد عندك نكد بقى. بص حضرتك، احنا كأمهات الخلق اصلا مش موجود، مش بيدي لسه، ما تضيقش علينا، احنا ضيعناه. فمش كمان هنطلب منكم طلب نقعد نشرح لكم الطلب ده بيتعمل ازاي. ارفع لها البنطلون خلاص، في ثانيه بتحصل، في ثانيه. مش محتاجين نقاشات احنا ونشوف احساسها او مودها. طفله عندها سنتين اكيد يا بتزن يا بتعيط، ارفع لها البنطلون وهي بتعيط عادي.